اكوش لو ماكوش؟ الو الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك ايوب؟ الله يسلمك. قلبي منو ويانا؟ عمر سليمان محمود من الموصل. نعم عمر؟ عمر سليمان محمود. عمر سليمان محمود، شلونك؟ الحمد لله، شلونك؟ شلون الصحة زين؟ ها خير، منو وياك؟ منو وياك؟ عمر. عمر ليش شو قمت تصيح؟ ايش بيك؟ صديقي جاي يخبط 500 مرة ما حصلته، يقول خلص شغل اسمي هسه. ايش بيه؟ ايش دعوة؟ صار له 500 مرة بخبطكم وما يحصل. عم عبالي بيكم شيء والله، صدق ظل بالنا. ها؟ اسمه الله اسمه. دخلتوا بالقرعة، روح روح. هو اسمه خليه. دخلتوا بالقرعة، دخلتوا بالقرعة. اسمي. ها؟ اسمي. شو اسمك انت؟ مشتل حسين نوفل. ها؟ محمد. مشتل حسين نوفل. خضرة بألف، ايش اسمك؟ مشتل حسين نوفل. شو اسمه مجدي؟ مكتل حسين نوفل. نكتل؟ نكتل. محسن؟ نكتل. نكتل. ايه. حسين ناصر؟ نوفل. صدق كذب. يلا okay دخلت بالقرعة. جاءتنا اغنية. اثنينكم؟ ايه. اغنية اثنينكم بيها؟ محمود التركي. ايش بيه؟ ما بيك غير العافية. الله يسلمك حبيبي. يلا okay. هلا حبيبي. هلا هلا هلا. okay دخلتك بالقرعة، شو تريد بعد؟